يا جماعة الخير هي غسلنا. وبتعرفوا هذا الشعور هلا الواحد لما هيك بعد ما يفطر ويخلص والامور طيبة وهيك ياخذ له هيك شوي راحة بعد الافطار، وبعدين بيأذن اذان العشاء. نحن بالنسبة للشباب يعني هيك بنلبس شو؟ بنلبس الجلابية، تمام؟ عشان شو؟ عشان نروح لوين؟ اكيد بتعرفوا. طبعا هلا اذن العشاء شوي، اصلا بيقيموا الصلاة، تمام؟ ونروح لوين؟ صلاة التراويح يا جماعة الخير. عرفتوا كيف؟ ها عم يقيم الصلاة، فأنا لازم هلا عجل شوي وروح. بسم الله، خلينا نلبس الثوب. يا الله ما أحلى هذا الشعور بعد ما واحد هيك مثل ما قلت لكم يخلص افطار، تمام، يرتاح شوي، واذان العشاء والتراويح والناس قاعدة عم تركض على صلاة التراويح. فلبسنا ثوب، عطرنا شوي عطر خفيف، تمام، ونلحق قبل لا يفوتنا صلاة العشاء. خلينا نصلي صلاة جماعة يا جماعة الخير. طبعا لبست هيك هذا لبسي على السريع، تمام. يا الله ما احلى هذا الشعور، شوفوا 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 ما احلى الشعور، والله العظيم هذا اجمل شعور يا جماعة الخير. عن جد انه رمضان يجمعنا بالفعل. بسم الله، ها نمشي نروح نضاف ونرجع نضاف، مو عشان شيء، تعرفوا الوالدة كيف انتم. ما شاء الله الجو حلو بجنن. طبعا مثل ما تايل، مثل ما انا عم اركض على المسجد، العالم نفس الشيء. صلاة التراويح يا جماعة الخير ضروري. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، الأضوية محلاها ولا أروع. okay يا جماعة الخير، بدي لعب الشعب هون لغز، وهذا اللغز أتحدى منكم يطبق لي إياه. حدا منا، حدا منكم، منك لرنيم للوالدة لكلكم، كل حدا موجود البيت. يلا تفضل. هذا اللغز هي شرطي قدامك، قدامها، قدام ماما، قدام متابعيني. إذا حليتوه راح أعطيكم اللي بدكم إياه، أو ممكن أنتم تقرروا تعملوا فيني شو ما بدكم. تمام؟ كبريت ماما، عندنا كبريت؟ يا كبريت يا نكاشات أذنين. ايه جوا جوا. طيب النكاشات الأذنين جوا. بدي لعبكم هلا عن جد لغز، هذا اللغز جدا صعب يا جماعة الخير، تمام؟ ها هي عندنا نحن هون نكاشات الأذنين. هذا اللغز طبعا حيكون صعب شوي ما عليه هون، بس أمري لله. يعني صعب علينا وسهل عليك؟ إيه، سهل علي لاني بعرفه انا اللغز. هذا اللغز طبعا حيكون صعب شوي ما عليه هون، بس امري لله. يعني صعب علينا وسهل عليك؟ إيه، سهل علي لاني بعرفه انا اللغز. اعملكم شو ما بدكم، شو ما بدكم، تتأمروا، تطلبوا فلوس ما فلوس، كذا اللي بدكم اياه. تمام؟ طلعي انسه رني، شوفي. ها؟ ده بس شو بدك مني اللي شو كم وحدة؟ اول شيء بتعرفي لعبة ال XO؟ بدي اساويهم بس على شكل اشارة ال XO. عرفتي كيف؟ يعني بدي اساوي هدول على مربع XO. شلون كانت؟ شلون كانت؟ شلون كانت ال XO؟ هيك؟ ده هيك؟ هيك؟ صح؟ لا. شلون كانت؟ هيك XO، هيك، هاي المربع هون وهون وهون، يعني هذا المربع تيجي زاويتين. ايه يعني هون شوف الغير لا X ولا O. تمام؟ هذا اللغز عن جد جدا صعب وقوي كثير، يعني عرفتي؟ دقيقة بس. هيك يعني. ذكريني في عندنا كبريت هون شيء؟ ماما يمكن شوف بالعلبة هاي. بعلبة الكرتونة هي؟ أي. طيب خلينا نشوف هون إذا في عندنا كبريت يا جماعة الخير. فالكبريت ها؟ يفرق لأنه الكبريت الخشب أصغر، عرفتوا؟ في عندنا هون ما شاء الله نحن هلا شوية أغراض بدي شيلهم، عرفتوا؟ ها؟ بدي نشيلهم لأنه عن جد اللغز هذا مستحيل نحلوه وصعب كتير، عرفتوا؟ بس خلينا نشيل هدول من هون. تمام؟ انه عن جد لغز قوي جدا. خلينا نشوف هون اذا في، اذا ما لقيت كبريت بحاول اسويها بهي. بس انا والله بتذكر كان في عندنا كبريت. ما في كبريت. لازم كبريت، ضروري كبريت، لازم والله لازم. ها؟ ما في كبريت. دقيقة بس عم دور هون وهون. لازم يكون عندنا. هذيك المرة أنا سويت أو شغلت وحدة بإيدي هون كانوا. ماما وين؟ طويلة؟ يعني علبة طويلة. لا يكون هيك ورجيني. لا مو هيك والله، دورت فيها يا امي. في علبة صغيرة. بدنا كبريت يا جماعة الخير. اللغز جدا قوي. ورجيني هات شو هذا؟ هذا حب فكرته لغز. في لغز جدا قوي. ورجيني هات شو هذا؟ هذا حب فكرته لغز. في لا لازم لازم. هي علبة طويلة بلكي هي فيها. لا هي ما فيها. اختي انت شو بدك؟ خلاص انت مو عليكي تسوي لنا اللغز هذا، مو عليك انك انت تحلي لنا هاللغز. فلازم لازم. صح يا جماعة الخير. جاهزة؟ جاهزة والله. جاهزة؟ هذا اللغز مثل ما قلت لكم، بما انه ما لقينا شو اسمه كبريت، فالاستخدام رح قلت يكون له انا بصير يعني بيصير بالنكاشات، بس انه يعني كان احسن الواحد ب انه بشو اسمه هيك. عم تساعدوني انتم صح؟ مربعات بدك. ايوه سوي لي مربعات، شكل مربعات. اتحداكم هلا حدا منكم يعرف هذا اللغز. تمام، اعطوني هي هون وهي لهون. صاروا كلياتهم عندنا مربعات. okay هون عندنا نحن 9 مربعات، صح ولا لا؟ 9. صح رنيم ولا لا؟ صح. تعالي قربي هيك شوي عشان تطولي وتشوفي وتعرفي اللغز هلا هذا. جاهزين؟ امي حتى انت نفس الشيء، تحلي هذا اللغز تاخذي مني اللي انت عاوزتيه. عشان يسامحك. شايفين هذا المربع؟ ايه. حولوا لي اياه، تمام؟ فقط لثلاث مربعات. بتحركوا 3 عصايات لحتى يصيروا على شكل 3 مربعات. يعني من هدول يصيروا بس 3. هدول كلهم؟ يعني انت okay اجت ماما كمان. وين تمام. العصايات؟ ها هدول بدك تحركي 3 منهم كرمال يصيروا 3 مربعات. عرفتي امي كيف؟ ايه ايه. يعني بس بنحرك 3؟ بدك تحركي 3. نشيلهم او بس تحريك؟ تحريك. جرب بس. لا بدك تحركيهم وتطبقيهم بمكان. هي نيم هي نحطها. لا ماما لا. لا يعني شو عم هيك انت عم تقيمي واحد ماما. يلا واقفة شوي. انا اللغز بعرفه، واللغز هو صح صعب، بس اللي بيعرفه سهل عليه والله. نضيع. هي صار عندنا 3 بس نحن بقيان فرصة واحدة انه نحرك واحد. شلتيها طيب هي، طيب هلا هي عم نجرب نحن. هون صار عندك هون صار، بس هي شو هيك حتضلها؟ بدك لازم يكونوا عندك 3 مربعات هيك. بس بدون ما تكون وحده طالعه هيك ووحده رايحة هيك. okay نرجع. عرفتي؟ هلا هذا ما زبط الحل هيك امي. ايه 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 بيزبط بعد. بعد بعد. يلا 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 يلا. بعد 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 بعد. امي نفس الشيء. نفس الشيء. عكستهم. عكستهم 3 مربعات امي هدول، بس لا شايفه في 2 هون نفسهم. بدك تحركي 3 عصايات بصيروا بصيروا 6 مربعات سوا. 3. 3. شو عم تعمل؟ شو عم 3 تعملي؟ لك صاروا 4 مربعات. بس 3؟ 3 مربعات. مربعات بدك تقيمي 3 عصايات ليصيروا 3 مربعات. ايه دارين تعالي نشوف انت. من هون كانه مزبوط. لا يعني نحرك 4. على فكرة هي جدا سهلة بس صعبة على اللي ما بيعرفها عن جد. شو امي؟ فقدتي الامل؟ والله انا فقدتي؟ كيف الحال؟ قد غبت والينا. يلا المربعات. اسراء عم اقول لك والله اللي بدكم اياه انا جاهز، اللي بدكم اياه. معقول يعني اذا نحن بهالمره بلا بخ؟ ممكن ممكن. لا هو صعب كثير. بس هي صعبة شوي الصراحة. okay لا نفس الحركة تبع امي صارت. ما هو انا كنت وعلى فكرة حزيري شو لا لا يعني لأقرب لك اياها، 3 عصايات بدك تحركيهم من جوا صح؟ لا فيك تحركيهم على فكرة من الجهة اليمين وفيك تحركيهم من الجهة اليسار. تمام؟ يعني ثلاث عصايات تحركيها بتصير ثلاث مربعات. ليكي على فكرة اول خطوة سويتيها صح، اول خطوة صح، انا قمت بس ثاني خطوة غلط. okay بعدين نرجع. okay انا صح. اول خطوة سويتيها صح، اول خطوة سويتيها صح. اسراء ايه ايه ايه. ايه شو صار؟ تحمسوا تحمسوا. ايه ايه هي ثلاثة صار عندنا، زود ثنتين شو؟ غلط. دقيقة دقيقة، أول حركة صح. رجعيهم على مكانهم من جديد. تمام. لا اتركهم، عم خطط أنا. رجعيهم رجعيهم طبقيهم. أول خطوة عدوهم. صح قلت هي أنا. شو رنيم؟ حطيتيها هون فوق. ما عرفتوا؟ لا طول بالك. لا ما تعمل شيء. اني فقدت الامل ولا لسه؟ ها؟ مربع مستطيل. شوفوا عن جد، تمام؟ انا اذا سويت هذا اللغز على ثلاث مربعات لازم تحرقي ثلاث عصايات. خسروا. سمعتي مهامة شو قالت؟ واحدة بترقص واحدة بتغني. ايه صعب صعب صعب. وعلى فكرة ثلاث عصايات لازم يتحركوا من هي الجهة، هي الجهة؟ يعني ثلاث خشبات لازم يتحركوا من هي الجهة. يا حرام، ها شبه قربتي. لا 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 لا. حاولي حاولي رنيم. لا لا.